السلام عليكم زبوناتنا وتحياتي للجميع. اليوم اجتني وجبة كلش كبيرة من كاوية الشعر اللي خاصة بالتسريح وبصالونات الحلاقة. طبعا هاي الكاوية professional، درجة حرارتها 750 درجة فعلية، مو من هذه الدرجات الكذابية أثناء الشغل تنزل عندكم حرارتها، هذه درجة حرارتها ثابتة. كاوية ماليزيا توفرت وجبة، طبعا هذا شكلها، ال wire مالتها الأصلي اللي هو دوار، يعني تتحكمين وين ما تردين تشتغلين ما راح يضايقك. باعوا لي اياها تيتانيوم، حرارتها فد شي خرافي. اكو كاويات ما تساعدك اثناء التسريح تنزيل الخصلة ولا توخر لك كسره، شغلها مو هالقد. هذه راح تشتغل لك الشغلة اللي ببالك. اجت وجبة منها، اللي حابة تحجز خلي تراسلنا. طبعا والكاويه بيها سعر عرض خاص، يعني سعرها فد شي خرافي. خلينا like وخلينا تعليق ويوصل لك السعر. تحياتي لكم، سمير ابو فاطمة cosmetic، عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر، مقابيل سنتر ماريا لازياء العرائس، داخل فرع امير الخياط. اذكركم برقم التليفون اللي حاب يتواصل عليه 077 25613 888. كاوية ماليزيا. أتمنى لكم التوفيق والرزق. في أمان الله وحفظه.